مرحبا بكم في فيديو جديد عبر قناة سعودي مورنينج. وقبل الفيديو ندعو مشاهدينا الكرام إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وعمل لايك. نبدأ على بركة الله. وفي هذا الفيديو نناقش الخبر التالي: السعودية تعود من اليابان بنقطة في تصفيات كأس العالم. انتهت مباراة السعودية واليابان التي أقيمت على الملعب الأخير الثلاثاء بالتعادل من دون أهداف ضمن الجولة الثامنة من تصفيات آسيا المؤهلة لكأس العالم 2026. وبهذه النتيجة وصل رصيد اليابان للنقطة العشرين في صدارة ترتيب المجموعة، تليها أستراليا في المركز الثاني برصيد 13 نقطة، فيما حلت السعودية في المركز الثالث برصيد 10 نقاط. ويتأهل أصحاب أول مركزين من كل مجموعة بشكل مباشر إلى كأس العالم، بينما يلعب الثالث والرابع في ملحق مؤهل للبطولة. شكرا لكم على حسن الإصغاء والمتابعة، ولا تنسوا ترك تعليقاتكم والتفاعل مع القناة، وإلى اللقاء في فيديو جديد وخبر جديد.